من هرب هذه القرية من وطني؟ من هرب ذاك النهر المتجوسق بالنخل على الأهواز؟ أجيب، فالنخلة أرض عربية. حمدانيون بويهيون سلاجقة ومماليك، أجيب، فالنخلة أرض عربية. كان ذلك جزءا من الوتريات الليلية، النص الأشهر الذي كتبه الشاعر العراقي مظفر النواب، والذي شتم فيه كل من فرط بشبر من بلاده، وردد فيه اسم الأحواز مرارا. الأحواز تلك المساحة الهائلة التي حذفت من الجغرافيا العربية بقبول أممي لتصبح إيرانية بحد السيف. في شهر تشرين الثاني من عام 2018 أعدمت السلطات الإيرانية 22 أحوازياً من دون محاكمة، متهمة إياهم باستهداف عرض عسكري تم في المنطقة قبل شهر. مر الخبر بشكل عادي، فما فعلته السلطات الإيرانية حينها كان جزءاً أساسياً من سياساتها في الأحواز منذ سيطرتها عليها عام 1925، حيث قامت بتسمية الإقليم باسم خوزستان، ثم بدأت تستهدف الناشطين العرب فيها وتنفذ إعدامات دورية بحقهم. ولعل سجن كيلينك في الأحواز يضم حالياً المئات منهم، وهو السجن المعروف بأنه مخصص لنشطاء الأحواز. على أرض خصبة تخترقها 3 أنهار، يمتد إقليم الأحواز بمساحة حوالي 160 ألف كيلومتر مربع، أي تساوي مساحته تقريباً مساحة تونس، أو ضعفي مساحة دولة الإمارات العربية المتحدة، أو حوالي 6 أضعاف مساحة فلسطين، بساحل طوله يقارب طول سواحل العراق والكويت وقطر والإمارات على الخليج العربي. هذا ظاهره، أما باطنه فيوصف ببحر من النفط والغاز، ينتج 87% من نفط إيران و100% من غازها. في هذا الإقليم اكتشف أول بئر للنفط في الشرق الأوسط، وبنيت أولى مصافي النفط فيه، مصفاة عبادان، التي كانت تنتج عام 1913 2400 برميل نفط يومياً. أما تربة الأحواز وماؤه فيمنحان إيران 65% من سلتها الغذائية، ليكون الإقليم المصنف كواحد من أغنى بقاع الأرض مصدر اقتصاد وحياة بلد لا ينتمي إليه، إنما ملكه بموجب مساومة دولية. وكل مار توالف كل من تعدى، توالف كل من تعدى، وكل مار وتحسب كل فتى يوفي، حبيب العتق يقول عيلاميون، أكاديون، بابليون، أشوريون، كلدانيون، ميديون، حضارات المنطقة كلها مرت على الأحواز. أما غزوات الفرس عليه فكانت مبكرة جدا، حيث بدأت مع قرش الأخميني عام 539 قبل الميلاد، ثم أصبح ساحة معركة بين الفرس والروم كغالبية البقاع العربية حينها، والتي واكبتها محاولات أهلها العرب للاستقلال بأرضهم، وهو ما حدث بالفعل إثر يأس الساسانيين الفرس أمام ثورات الأحوازيين ضدهم واضطرارهم إلى منح الإقليم الاستقلال عام 310 ميلادية. وبعد دخول الإسلام إلى الإقليم بقي تحت سيطرة الدول الإسلامية المتعاقبة، إلى أن دخله المغول، حيث استطاع بعدهم الاستقلال بذاته كدولة عربية مستقلة حوالي 300 عام. في مطلع القرن العشرين تحالفت قيادة الأحواز مع البريطانيين، ونال أميرها الشيخ خزعل الكعبي لقب السير من حلفائه الإنجليز، الذين وطدوا علاقتهم معه بالتوازي مع بدء اكتشاف النفط في الإقليم. لكن الحرب العالمية الأولى حولت الأحواز إلى قطعة أرض خاضعة للمساومة الدولية،
فتركها الإنجليز للدولة البهلوية الإيرانية عام 1925 مقابل الحد من النفوذ الشيوعي وإبعاده عن مصالح بريطانيا في الهند، لتعطي إيران الجزء الأكبر منه اسم خوزستان وتوزع الأقسام الباقية بين محافظتين إيرانيتين، ثم ليبدأ الصراع التاريخي على الإقليم، تارة دولياً بين العراق وإيران، وتارة شعبياً بين سكانه العرب والحكومة المركزية الإيرانية التي لم تفتأ تفرس الإقليم وتغير من ديموغرافيته في سياسة استعمارية واضحة المعالم تسعى في أول ما تسعاه إلى تغيير هوية البلد الخاضع للاحتلال. كل شعب في أمنيته أن يعني يستلم الحرية أو ياخذ الحرية ويستغل عن كل شيء يكون، يعني هذه أمنية كل الشعب العربي الأهوازي. ولا ننسى أن الشعب الأهواز كان شبه استغلال عنده في زمن حكم الشيخ خزعل الله يرحمه. زين، هذه بالنسبة، ونعم موجودة عند الأهالي، ولدينا ناس تطالب بالتحرير. وطبعا ممارسة إيران بالنسبة لطمس الهوية الأهوازية، لتهجيرهم القسري، يعني كثير بالنسبة إيران قاعدة تمارس بحق الشعب الأهوازي. ونرى سكوت يعني من الدول العربية والأمم المتحدة وكثيرة يعني بالنسبة بحق الشعب الأهوازي. غالبية سكان الأحواز هم من العرب، ويتراوح عددهم بين 6 و8 ملايين نسمة. أغلبهم يعودون بأصولهم إلى قبائل كعب وطرف وتميم وبكر وحنظلة وبني العم. أما لغة الإقليم فهي العربية بلهجتها الرافدية، ودين غالبيتهم هو الإسلام الشيعي. خلال حوالي قرن من الزمن وجد سكان الإقليم أنفسهم في مواجهة شبه يومية مع السلطة السياسية في طهران، والتي كان سلاحها ضد أهل الأحواز تكريس اللغة الفارسية كلغة رسمية، وتوطين مواطنين فرس في الإقليم وتقديم الميزات لهم مقابل إفقار الإقليم الذي تبلغ نسبة البطالة فيه ضعف نسبة البطالة العامة في إيران. فما يناله الإيرانيون من ديكتاتورية الملالي ينال ضعفه عرب الأحواز، خاصة بعد انتصار الثورة الإسلامية، تلك الثورة التي أيدها أهل الأحواز، بل وكانوا أحد أهم أسباب نجاحها حين شاركوا بإسقاط نظام الشاه لتحصيل حقوق الإقليم من الثوار ضده، وهو ما لم يحدث. طبعا مطالب كثيرة عندنا، يعني مطالبنا هي حقوقنا. لا ننسى الوفد الثلاثي اللي ذهب إلى طهران أيام سقوط حكومة محمد رضا بهلوي، ولحد الآن زين قاعدين نطالب هذه الحقوق. ووعدت نظام الملالي وعد في ذلك، ولكن لم يفي بوعوده أصلا. لا ننسى النفط والغاز والميناء والزراعة والمياه اللي تجري بالأحواز. فلذلك يحاولون أن يطمسون الهوية الأهوازية، وهذا الشيء قاعدين نطالب به إحنا، ومستحيل إنه راح نسكت. يعني ما راح يكون هذا الحق لهنا، بس إحنا قاعدين نحاول نمهد هذه الشغلة للشعب حتى يقدر يعرف يطالب حقوقه اللي هي حقوق المواطن اللي موجودة عندنا. لم يهدأ الأحوازيون في كفاحهم ضد السلطة الإيرانية بين حراك يطالب بالحقوق العامة والمساواة مع بقية الإيرانيين، وحراك يطالب بالاستقلال. مظاهرات حيناً وكفاح سري حيناً آخر. ولعل أهم الحركات الأحوازية كانت مظاهرات عام 2005 التي اندلعت عقب تسريب رسالة رسمية داخل الحلقة الضيقة في النظام الإيراني تتضمن خطة جديدة لتغيير التركيبة الديموغرافية في الأحواز. احتجاجات واجهتها سلطة طهران بالاعتقال والسجن والتعذيب والإعدام، سياسات لا زالت مستمرة حتى يومنا هذا في مواجهة أي حراك أحوازي. تدرك إيران تماماً أنه وليد شعور بظلم تاريخي حرم هؤلاء السكان دولتهم المستقلة، أو على الأقل انتمائهم لدولة عربية تساويهم ببقية عامة الشعب. المنظمة الأحوازية، حركة النضال العربي لتحرير الأحواز،
جبهة تحرير عربستان وغيرها من المنظمات والأحزاب التي لا زالت تنتظر لحظة تاريخية تهب بها من جديد في وجه ظلم مستمر منذ حوالي قرن من الزمن في إقليم كان أول من أطلق عليه اسم عربستان أي أرض العرب هم الفرس ذاتهم.